تحملت المسؤولية جمال بالماضي. الجميع الكثير من الناس يتساءلون لماذا اختار حفيظ دراجي هذا التوقيت بالذات وفجر هذه القنبلة؟ شكرا لأنك منحتني هذه الفرصة. إذا يأخذون نصف الكلام ولا يأخذون الكلام كله. أولا أنا لم أتحدث منذ 8 أشهر. ثانيا أنا رديت على سؤال، لو لم يطرح علي السؤال لم أتحدث في الموضوع. لم أتحدث في الموضوع لأسباب ذاتية وموضوعية، لأنني إعلامي وممكن عندي صيت وعندي وزن عندما أتحدث. أنا سئلت فجاوبت قدر السؤال. سئلت هل بالماضي يتحمل كل المسؤولية؟ قلت لا، جمال بالماضي يتحمل، بالعكس لا. هل قاسامة هو سبب إخفاء المنتخب الجزائري؟ قلت له لا، ليس فقط قاسامة من يتحمل المسؤولية. هل جمال بالماضي يتحمل المسؤولية؟ نعم، جمال بالماضي يتحمل جزء من المسؤولية، الباقي يتحملها اللاعبون أيضا فوق أرضية الميدان. مثل ما قلت أيضا بأن جمال بالماضي كان له الفضل في تتويج الجزائر بكأس أفريقيا 2019 عندما جاء ووجد منتخبا مهدما صنع منه منتخبا محترما. جمال بالماضي أيضا عنده مسؤولية، جزء من المسؤولية في الإخفاق في كأس أفريقيا في الكاميرون، وفي الإخفاق شهرا بعد ذلك في التأهل إلى نهائيات كأس العالم. ولا أدري أين هو العيب عندما نقول مثل هذا الكلام. نحن كإعلاميين، وأنت تعرف يا مصطفى جيدا، كاين هناك حقائق لا تقال أبدا، كاين هناك حقائق لا تقال في حينها، وكان هناك حقائق تقال 8 أشهر من بعد، و8 سنوات من بعد، و20 سنة من بعد، وكاين حقائق لا تقال أبدا. أنا قلت هذا الكلام ردا على سؤال طرح علي، ومستعد لأكرر وأقول بأن جمال بالماضي يتحمل جزء من المسؤولية. هذا لا يعني بأن جمال بالماضي فاشل، ولكن جمال بالماضي فشل في التأهل إلى نهائيات كأس العالم، وفشل أيضا في الحفاظ على التاج في كأس أفريقيا. ليس لديه علاقة بقيمته ولا بمستواه كمدرب، ولو الآن الأمر يبقى كل شيء نسبي. وقلت، وهذا وجهة نظري، بأنه لو كنت في مكانه كنت سأرحل. هذا لا يعني بأنني أطالبه بالرحيل، ولا يعني بأنني أطالبه بالبقاء، لأنه هذا ليس بيدي وليس بيدك، هي بيده، وهي بيد الاتحاد الجزائري لكرة القدم، هو الذي يقرر ذلك. أعتقد بأن الأمر مفهوم يعني.